اوه فوفوريتكا لا تخافي. عدي ماركيزا كله منيح. يلا خلاص اهدوا شوي. جينيا انت شو رأيك؟ اصلا هن مفكرين انه عم نعذبهم، بس نحن عم نعمل تجربة. من وجهة نظر الكلب ما في أي فرق بين التعذيب والتجربة، يعني بالنسبة له الاثنين نفس الشيء. الأمور جاهزة عندي، فيك تبلش. بظن انه بيفهموا. ايه وشو يعني؟ بالنهاية مانن بشر، مشان هيك ما بتفرق إذا كانوا بيعانوا. انت بلا مشاعر. على فكرة أنت اللي عاطفي زيادة. الضغط عم يرتفع، زاد لل15. رح تقتل الحيوانات هيك. قوم اشربي كاسة الشاي، بتساعدك تهدي. كيف هلا؟ عملوا له العملية، أموره كتير منيحة. طمني وضعه صار مستقر. بعد شوي بدهم يجيبوه لهون على الغرفة، ولهيك قوم اشربي الشاي وضبي أغراضك. يعني ما بقدر ضل معه هون؟ لا، أول يوم ما بصير، لأنه أهم شي راحة المريض. لهيك هلأ فيك تروحي وبكرة تعالي بكير. رفيقة بيركوفا، ممكن أسألك كم سؤال؟ رفيق ممنوع تسأله هون. في عندي سؤالين وما رح طول. اسم عيلتي بلاونة. الرائد بارخومينكو، النيابة العسكرية. الملازم سيميونوف. خبريني، يا ترى حضرتك كنت بالبيت هداك اليوم لما صارت الحادثة مع العميد بيكوف؟ ايه، كنت موجودة بالبيت. ممكن تخبريني بالتفصيل شو اللي صار قبل الحادثة؟ مزاجه كان منيح وقتها؟ فطرنا مع بعضنا وبعدين اجى لعنده صحفي من برافدا وعمل مقابلة معه. شو اسم هذا الصحفي؟ مالكين، سيرجي مالكين. وبصراحة بعد ما راح الصحفي من عنا أليكسي فات على مكتبه ويرتب شوية شغلات وينظف سلاحه. كنا مخططين نقضي المساء مع بعض. هو قال لك انه بده ينظف سلاحه؟ ايه، وانت ليش متفاجئ؟ بالعادة بيخبوا عن المرة مثل هيك شغلات، لأنها بتخاف كتير وممكن تتوتر. شو السلاح اللي كان معه وقتها؟ مسدس تيتي. بس إذا صار هيك وهو عم يفكه والمزلاج كان بمحله، المفروض الطلقة تبقى بالسبطانة. ايه. روتا كارلوفنا، شو ردة فعل زوجك لما عرف انهم اقالوه؟ كيف؟ الحكومة اقالته من الخدمة العسكرية بسبب وضعه الصحي. يا ترى كان زعلان، متضايق، ولا شو؟ لا، ووضعه كان منيح. معناها هو خبى هذا الوضع عنك. بهي الحالة العميد بيكوف كان ممكن كتير انه بعتقد نحن أخذنا المعلومات، نتمنى له الشفاء، وهلأ صار فينا ننهي التحقيق. نعتذر منك على الإزعاج. انقذوني، حدا يساعدني. شو هالضجة هي؟ عفوا. أنا ماني ضجة، أنا آنيا بيركوفا. أنا رح أشرح. هاي بنت غريغوري فلاديميروفيتش، الكل بالاجتماع فعم انتبه له. عم نلعب. إيه صح؟ طيب ماشي. رح أمسكك، يلا هربي. ما رح تقدر، ما فيك. اسمعوا، هي أقصى حدود التحيز. وهي كمان مقالة من جريدة معروفة بأمريكا تحت عنوان الكلب الأكثر وحدة. حسب مكاتبين إنه الكلب المسكين طار أسبوع كامل حوالين الأرض وبعدين للأسف مات من العطش والجوع. شايفين شو عم يعملوا؟ عم يشوهوا سمعتنا. بالحقيقة بطبقة الاستراتوسفير الكبسولة اللي فيها الكلب حميت كتير، ولما طلعت للمدار وقتها لايكا كانت ميتة. بشو بيفكروا لما بيطبعوا هيك شغلات؟ الكبسولة اللي فيها الكلب ممكن ترجع على الأرض شي؟ ما في هيك إمكانية بالتصميم.
وعلى فكرة ما حدا بيحب الكلاب أكثر من سيرجي بابلوفيتش، بس العلم لسه ما تطور أكثر. طيب شو المطلوب منا؟ نتساعد مع الصحافة الأجنبية. عن قريب في رحلة جديدة، رح نطلع على المدار قمرين صناعيين مع كلبين، وهالمرة لازم يرجعوا عايشين على الأرض. طبعا منعرف إنه هذا الشيء لازم يصير بسرية تامة، وما رح نجيب سيرة لحتى نتأكد من نجاحاتنا. بس هدول الصحفيين ممكن يتمسكوا بأي شيء. اسمعوني، مهمتكم انكم تحاولوا تنفوا اي شيء بيشوه سمعتنا بالعالم. عم يستغلونا بالعواطف. النائب تبعي الرفيقة روتا كارلوفنا. كلنا منعرف إنه العواطف بتبيع أكتر، وبالعادة نحن بنحكي الحقيقة بدون تفاصيل. يعني مثلا 57 ما قلنا شو كان اسم الكلب أبداً، لحتى سألت عنه الصحافة الغربية. بس بظن إنه صار وقت لنورجيهم إنه السوفييت قلبهم كبير، وإذا ما حكينا الحقيقة للناس وشو رح نعمل وقتها، الأمريكان رح يعملوها بدالنا. واذا الكلاب بيموتوا لازم نكتب نعوة؟ ايه طبعا، البلد بتقدر كل أبطالها. بعدين ليش حتى ما ننعيهم؟ شو ما كانت النتيجة لازم نتصرف، من شان على الأقل ما يصير فينا مثل ما صار بموضوع لايكا. في هذا اليوم سنعرض لكم التجارب. سيتم اختبار فعل التسارع الذي يحدث عند انطلاق الصاروخ. تعال قاعدي هون. هي إقلام وهي وراء. ارسمي هون. أنا لازم أشتغل. هدول الأوراق مو للعب. آنيا، خليكي هون ولا تتحركي. اتفقنا؟ نجاح أول سلسلة في الصناديق سمح بالبدء بتحضير الكلاب للطيران إلى الفضاء. تم تحضير عدة حيوانات في نفس الوقت مثل لايكا. في هذه الحاوية يتوفر كل ما هو ضروري للحياة، مثل الماء والهواء. بس ما بيعرف إنه هي ما حترجع على الأرض أبداً. الآن قد بدأت مرحلة العمل النهائية. هذه لم تعد تجارب مخبرية إطلاقاً، إنها تجربة حقيقية. أهلين. قل لي يا أركادي. نعم. شو درسنا بالعلاقات الدولية؟ أنا درست مستشار بدول الشرق. بما أنه نحن من دول الغرب ما بيضر نذكر الناس بهالشي. مين المقصود؟ مديرنا المحترم مثلا. شو يعني حطك مربي إلى آنيا؟ لا، أسوأ بكتير. اكتب نعوة عن الكلاب. كيف أنعم من بعدكم وأنا المسافر والقلب مقيم معذبيني بكل شيء سوى الصد، فما ذقت مثله عذابا. وقد قادت فؤادي في هواها وطاعة، لها الفؤاد وما عصاها. خضعت لها في الحب. عشو تشارطنا مع اليوم؟ تشارطنا إنه ما يطلع مع نسوان أبداً لحتى يكسب عاملة البوفيه تمارا. مو عن شو، عشو تنفيذ طلب. ليونيد؟ أوه أهلين شباب. أنا هون مع ناتا. شايفين إنك مع ناتا. عم نحكي. إيه واضح. وشو فيها؟ فيها عفواً يا شباب، عطلت ليون عن الشغل مزبوط؟ ما رح نطول دقيقة واحدة. مو مشكلة، خدي راحتك، هذا أصلاً لمصلحتنا. نحن وليون تشارطنا من زمان إنه عركاش تشارطنا إنه ما يدخن لحتى يقطع خط الاستواء.
انتوا ناويين تروحوا رحلة حول العالم؟ صدقني هيك رح شي. يروح بأول فرصة. وإذا غيرت رأيي شو رح يأثر إذا أنا دخنت مرة؟ الملكة بتعصب منها. نيالكم عندكم حياة حلوة كتير، ملكات وخطوط استواء. هاي مو عنا، هاي بس عند ليون. أركاش إذا مو غلطان كأنه بنته لبيريكوف بمكتب روتا كارلوفنا. ما بدي إياكي تبكي، كل شي رح يكون منيح. عن جد؟ ايه أكيد، الكلب رح يرجع لهون. هو رح يلعب شوي على القمر وبعدين رح يرجع على الأرض. عملوا له بدلة خاصة لحتى يطلع على الفضاء. أنا شفت هالشي بالكرتون. بس أنا حاسة إنه ما رح يرجع. هو اختفى بالفضاء. آنيا تعالي بابا، بلا ما نضايق روتا كارلوفنا أكتر، بعتذر منك. لا لا أبداً، بالعكس ما ضايقتني. أنت زوجك شو وضعه؟ سمعت إنه فات على المشفى، هو منيح؟ منيح. فهمني شو الموضوع؟ يعني ليش بنتك هون؟ جايبة تتسلى. يلا بابا. من أنا وصغيرة والطقس هو ذاته، السما رمادية والموج عالي. منيح ما عم تشتي كمان. شو يا صبايا؟ شو مخططين للمساء؟ النوارس فوق راسنا وشكلها عم تخطط تهجم علينا بعد شوي. إذا بدكم فينا نروح على ريغا. كاسبرس عم يعزف جاز هنيك. ألك لو سمحت خلينا نتمشى على الشط، بعد شوي رح نرجع على البيت وما في بحر. سيما لو سمحت. فينا نروح على دار زلكانز للفنانين، هونيك رفقاته لبابا، أكيد رح يدخلونا. لحظة شوي، دار شو هي اللي عم تحكي عنها؟ بعرفي شو قالينا؟ طالما قدرانة تحكي هيك كلمات معناها ما وصلتي لمرحلة السكر لسه. تعرف شو يا أليك؟ شكلك نسيت إني بشتغل مذيعة بالتلفزيون المركزي، يعني بيطلع بإيدي أحكي كلمات أصعب. عن جد؟ بما أنه هيك، شو في كلمات أصعب من هي الكلمات؟ هاتي أتحفينا. أبجد هوز حطي كلمة صعفص قرشت. لا، هي مانا كتير صعبة، كل العالم تقدر إنه تقولها، حتى أنا. مفهوم. لكان زكي زار زكية، يا ترى زكية زارت زكي، وشرشفنا مع شريف، وشرشف شريف مثل شرشفنا، وين شرشفنا؟ وخيط حرير على حيط خليل، وليرة ورا ليرة. حلو. يلا لشوف، في عندك شيء أصعب من هيك؟ أنا؟ في أصعب. حياتي. بعدين هذا مو عدل يا جالينا، أنا شربت أكتر منك، لازم تشربي كتير لتزبطي معي. جرسون تعا. الكونياك مغشوش. اليوم خلال تنفيذ رحلة فضائية توفي كلبان. وقعت فيهم السفينة؟ مفهوم. اسمع هاد، الكلب ليس إنسانا ولن يكون، لكنه قام اليوم بخطوة لأجل مهمة. الإنسانية. لأجل الإنسانية. هاد حكي فاضي، ما عم يخطر على بالي شي بنوب. كورنيف، تاخد كاميرا وبتروح على الجامعة وما بترجع لهون إلا ومعك إثبات بأنه الفريق تعامل مع الكلاب بطريقة رحيمة. ليون، بما أنك رايح ممكن تعرف أكثر سيرة حياتهم؟ لمين؟ للكلاب. يعني شو بدك ياني إقول لك عنهم؟ المرحومين؟ مراتوف، بتروح مع كورنيف وهنيك بتسأل عن كل شيء. أنا كمان بدي أروح لعند الكلاب. ممنوع عندي، هي الكلاب سرية كتير، يعني ناس محددة مسمح لها تروح وتشوفهم. ما تزعلي،
بس يسمحوا للناس تشوفهم رح اخذك وعرفك عليهم. وعد. تمام؟ تعي تحركوا يلا. شو هالظلم؟ انتوا رح تكتبوا عن الفضاء وانا لازم اكتب عن رأي السوفيتيين بالاخصائيين الصينيين؟ على ما يبدو الرفيق ماو معذب جماعتنا كتير. كورنيف، يلا امشي لشوف مشان نرجع بسرعة. ناديجدا بتروفنا، عطي روتا إجازة كرمال تدير بالها على زوجها. إيه. وبدي توصليني بمكتب التصميم فوراً. حاضر. ولو سمحتي نعم. بدي تديري بالك على بنتي. مفهوم. غريغوري فلاديميروفيتش. بدها تاكل؟ لا نحن تغدينا. وبنتك شو بتحب تعمل؟ اسأليها بتجاوبك. حبيبتي لا تعذبيها. خدي. شكرا إليك. شو هدول الكبسات؟ شو بتعملوا فيهم؟ عندك هذا الصف للاتصالات الداخلية هون، وهذا للاتصالات جوات المدينة، وهذا للاتصالات من الوزير. هي شغلتهم. معك قسم تحليل المعلومات. مرحبا، ممكن أحكي مع أندري موراتوف؟ طلع مهمة برات القسم. مين بيقول له؟ مو مشكلة، برجع بتصل. ألو؟ بيت موراتوف، مين معي؟ هدول الاثنين سيغانكا وتسيبيتشيكا من حوالي شهرين تقريبا طلعوا على الفضاء الخارجي ورجعوا لهون بخير وسلامة. وهدول جولكا وليسيتشيكا. ليسيتشيكا على فكرة المفضل عن سيرجي بافلوفيتش. طلع ب3 رحلات. شو نوع هذا الكلب؟ هذا كلب موسكوفي ابن شوارع. ليش هالتنمر؟ هلا أغلبية الكلاب هون هجينة بس صحتهم أحسن من الأصلية. انتوا بتطالعوهم يتمشوا؟ ايه بس ما منطالعهم من هون ليتمشوا، منطالعهم من هون نقانق. وبحب لكم انه رفيقي كيريل له اسبوعين ما اكل ببيته، بس كله فدا العلم معلش. هاي معلومات مهمة. ومين منهم رح يطير؟ هدول رواد الفضاء، بعرفكن فوفوريتكا وماركيزا. ما في أحلى من هيك؟ عم امزح معك. خلينا نحطهم بالضوء هنيك. ماركيزا تعي عندي، لا تخافي. تعي وقفي وطلعي لهنيك. لهون يلا لشوف. ايه ماركيزا طلعي. يلا طلعي ماركيزا. لهنيك محل الضوء. شو اللي عم يصير هون؟ مين سمح لكم تصوروا؟ ليش الكلاب برا؟ مرحبا، نحن من وزارة الخارجية. طلبوا معلومات للصحافة الأجنبية. ايه أهلين، بس شو إلكم شغل بالمخبر عندي؟ ليون أعطيني. عم نصور الكلاب يعني مشان نشهره. نائب المدير العام يلي بعتهم. ماشي، بس ما بدي صور بنوب. الكلاب مو للشهرة ولا للتصوير. أنا آسف حضرة الرفيقة، بس معنا موافقة. وبعدين أنا ما بوافقك الرأي، الشهرة بتلبق لهم. ها شوفي. لا حملي شوي. أوي لا خليني صورك مع الكلب. اطلعي علي بس. لحظة. ممتاز. حلو. لا لقطة ممتازة. بعتولي الأمن، في غربة بالمكان.
شو حنقول لبيريكوف؟ شو حنقول له؟ كنا عم ننفذ المهمة، صار في شوية مشاكل. ايه بس مهمتك كانت تصوير الكلاب وبس، مو توقف وتتغزل بالمرأة. هلا بتكتب فينا تقرير. ما رح تكتب أي شيء. بعرف هالنوعية، شاطرين بالحكي بس مو أكتر. بتعرف أنا بشو عم فكر؟ تخيل إنك كلب عايش بشي حارة عم تنبش بالزبالة، بعدين بيجي لعندك واحد لابس نظارات وفجأة بتصير بكبسولة وبتلاقي حالك بالفضاء ولحالك. وقتها كنا بنستفاد منك، أما هيك رح تضل بالمزابل كلب بدون اسم. هاد هو الفرق بين الإنسان والحيوان. لا، رواية روستو ما أثرت فيك ولا شوي. هلأ أنت برأيك ماركيزا وفوفوريتكا بيفهموا؟ شو هالأسماء هي؟ خرجين كتب عنهم قصة حب منعوة. ما بعرف، عاجبيني كل وحدة. لازم روح، ناطر اتصال. مرحبا. مرحبا. شو كيف صرتي؟ كأنه راحت الحرارة، بس لساتني مرشحة. بدك تتعشى؟ لا شكرا، أكلت برا. حدا اتصل فيني؟ في واحد اتصل. واحد؟ مين كان؟ ما بعرف مين هو، اتصل أكتر من مرة بس ما حكى بنوب. غريب. شو هاد؟ شعر كلب. ليش أنت وين مسكت كلاب؟ هي أسرار دولة. ألو. وأخيراً متحف بوشكين؟ إيه بعرفه. على الوحدة. ماشي اتفقنا. شوفك. خير صاير شي؟ بكرة عندي جولة سياحية للأفارقة. بدي مي.
كذبت علي. كنت بتعرف بالموضوع. كيف ما بتخبرني إنه نوقفوه لسبب صحي؟ روتا أنا عندك فكرة قديش صعب عليه يتحمل هيك شغلات؟ أنت خذلته. أعطيته وعد شرف إنه ما أحكي شيء. لولا وعدك هاد ما كان قوص حاله وما كان تأذى. رفيقك كان رح يموت. شو هاد؟ حرقت الفيلم وانت عم تحمضه. الكلاب مو مبينة ابدا. بدي ورجيهم للإدارة. مو المشكلة بالتحميض، انت يلي ما بتعرف تصور ابدا. انا ما بعرف صور. ما في اشطر مني بالموضوع. الفلاش اعلى بدرجتين من ضوء النهار. كل شي صح، وين المشكلة؟ ايدك مايلة كتير ليون. بشرح لك؟ رفيق ميريكوف، نحن في عنا مشكلة. الكلاب سود مثل الليل، ما رح يبينوا بولا صورة. مشان هيك لازم نخبر الإدارة إنه في شغلة مهمة. رفيق، أنا حابب أقول لك برأيي أسماء الكلاب مو ظابطة أبدا. ايه صح. ماركيزا اسم برجوازي، فورفيتكا هاد نوع من الخيول. ايه مثل ما عم يحكي. بعتذر على المقاطعة، بس بيترو بروكلوفيتش بده إياك فوراً بخصوص الفضاء. فيكن تروحوا هلا، منكمل بعد الغداء. نفدنا. قلت لك إنه مديرة المختبر ما رح تكتب فينا تقرير، مشان تعرف. كتير منيح إنهم طالعونا بكير. عندي مشوار، برجع بعد الغداء. أنا عندي كلب صغير وبحبه كتير. في مجال تعيرنا سكوتا؟ على فكرة انتوا تماديتوا كتير بالقسم تبعكم. كيف شبابك بيروحوا على موقع سري مثل هاد، بيضايقوا الحيوانات وكمان بيزعجوا العلماء، بكل بساطة بيخالفوا النظام السرية. بتعرف شو هذا اسمه؟ هذا تخريب. طب شو اللي صار؟ شو صار ما هيك؟ خود اقراه. روجديلسكايا. ايه، هي بتكون رئيسة المختبر الطبي والبيولوجي. الموظفين تبعك اتدخلوا بشغلها بكل وقاحة. بس ما سووا شي من راسهم، كانوا عم ينفذوا توجيهاتكم. انت ما عم تفهم انه مهمتك تجهز مقالة الاخبار المسائية، مو تروحوا تضايقوا العلماء بشغلات غبية مثل هي. زودتوها وكتير كمان. انا فيني افهم كيف بتسمح للموظفين تبعك يضايقوا العلماء بهيك شغلات فاضية؟ شو مفكريننا قاعدين عم نلعب هنيك؟ ولا عم نعمل مسابقات جمال بين الكلاب؟ الناس ما عم يناموا الليل وعم يشتغلوا، عم يعملوا التاريخ، مو عم يتصوروا مع الكلاب. ليك انت لازم تقلع هدول الاغبياء فورا. هذا الموضوع كتير مهم. الموضوع مهم عالميا، العالم كله عم يراقب هذا الشيء. من 3 سنين الاتحاد السوفيتي أطلق أول قمر اصطناعي، وهلأ كلمة سبوتنيك صارت بكل لغات العالم. أي ولد صغير وهو مغمض عيونه بيقدر يرسم قمر اصطناعي، وبيعرف إنه نحن أول مين وصل للفضاء. ورحلة الكلاب هي ما بتقل أهمية أبداً عن أي رحلة، ولازم ينعرفوا مجتمعياً. مين بدهم يعرفوا؟ يعرفوا الكلاب؟ بس هدول هلأ رواد فضاء يا رفيق، لأنه بعدهم رح يطير إنسان. خلينا نفترض فرضاً يعني إنه عندكم هلأ مرشح مثالي وجاي حسب المعايير تبعكم، فمو معقول أبداً ترجحوا كفة المحسوبيات الشخصية على كفة معاييركم. يعني ما رح نختار شاب لسواد عيونه أو لأنه رياضي بس. نحن هون بدنا طيار مناسب، وبصراحة بدنا بطل، لأنه اسمه رح يكون على لسان كل حدا بالعالم، وصوره رح تكون على كل جراية كوكب الأرض. هلأ بالنسبة لنا شوف هذا المناسب. شو هاد؟ هاي صورة ماركيزا وفوفوريتكا، ولعلمكن انه هاي الصورة اتاخدت عن طريق احسن المصورين وبظروف جدا مثالية. انت بشو عم تحاول تقنع الرفيق هلا؟ لحظة شوي بيترو بروكلوفيتش،
أغلبيتكم أول مرة بيزور هذا المكان، مشان هيك بدي إياكم تضلوا قريبين مني لحتى تسمعوا كل المعلومات المتعلقة بكل تحفة. مثل ما شايفين هون كيف هذا المتحف عمره آلاف السنين. هذا المكان مهم كتير وموجود فيه كتير شغلات مهمة، وهلأ رح ننتقل على القسم التحتاني لتشوفوا الشغلات الموجودة. بأكد لكم رح تعجبكم وتحبوها كتير. كاتيا، ما عم صدق. أنا دغري عرفتك. صاير بتشبه بابا كتير. ما عم صدق. وأخيراً بابا وماما كانوا رح ينبسطوا كتير لو عرفوا إنك عايشة. صاير شب بتاخد العقل. بدي أعرف كل شي بخصك وبخص عيلتك وبخص مرتك. كاترين، لازم أمشي. إيمت رح نلتقي؟ المساء؟ المسا رايحين على سمرقند. كيف؟ تتذكر وقت كنا صغار كيف دغري وقت نشوف شهب نتمنى؟ كل هالسنين ما كان عندي غير أمنية واحدة إني شوفك، وهي تحققت. وأنا وراجعة على موسكو حيكون عندي يومين، وقتها بصير فيني أطلع. بخبرك. كاترين، باي.